وسلم لسمو بأخلاقنا، لأن القضية الأخلاقية قضية مهمة جدا في كل المجتمعات. لكل المجتمعات القضية الأخلاقية تعنى بأهمية كبيرة. تعالوا نستعرض بعض أحاديث النبي وليس كلها التي هنا في المحاضرة، حتى نبين كيف أن النبي عليه الصلاة والسلام قد أعطى قبل أن تعطي كل الأمم مسألة الأخلاق مكانتها الحقيقية في المجتمع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. الصحابة يتساءلون عن مصطلح المتفيهقون، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم شارحا: أي المتكبرون. انظروا معي إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم دائما يحرص في أحاديثه على ربط قضية السلوكات والتفكير بقضية الإيمان. وكما رأينا في المقدمة بأن الإيمان العميق والتصديق العميق والعقيدة الصحيحة العقيدة الصحيحة العميقة تؤثر في سلوكياتنا، فيحدثنا عن عقيدة يوم القيامة، عن عقيدة الجنة، عن عقيدة قربنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. في الحديث الثاني يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما شيء أثقل في ميزان العبد يوم المؤمن، أو العبد في رواية: ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، وإن الله لا يبغض الفاحش البذيء. انظروا معي إلى هذا الحديث القوي في معناه: ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. لم يحدثنا عن الصيام ولا حتى عن قيام الليل التي هي من أعظم العبادات، بل قال في حديث آخر: إن الرجل أو العبد المؤمن لا يبلغ درجة الصائم القائم بحسن الخلق. القضية الأخلاقية مسألة عظيمة علينا أن نفكر فيها. كل واحد فينا يفكر في سلوكياته، هل هي صواب أو خطأ؟ يرجعها، يعني إذا كنا حرنا في القضية نرجعها إلى قضية أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، الهدي النبوي، نرجعها إلى الهدي القرآني، نرى سلوكياتنا هل هي صحيحة فنثبت عليها، هل هي خاطئة فنعدلها فنغيرها فنصححها. نذهب إلى بناء العلاقات الاجتماعية في هدي النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم من أول الناس بوحي من الله سبحانه وتعالى من أسس قواعد عظيمة كيف نبني علاقاتنا مع الآخرين. فحدثنا عن العلاقة بين الخالق والمخلوق، بين الخالق بين المخلوق والمخلوق. فحدثنا عن العلاقة بين الوالد وأبنائه، الأبناء والوالدين، الجيران، عن الإخوة، عن الأصحاب، عن علاقتنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، عن علاقة الحاكم بالمحكوم، الخادم مع سيده، يعني المرأة في بيتها مع زوجها مع أبنائها، المرأة في الشارع في مكان آخر، الشباب مع الشيوخ، الكبير مع الصغير، الصغير مع الكبير، الماشي مع الراجل، الراكب مع الواقف، في السوق، في كل مكان. هذه من باقات النبي صلى الله عليه وسلم، يضع لنا أول أساس في علاقاتنا أو في بناء علاقاتنا الاجتماعية. أول أساس ينبني عليه هو عدم الأذى وحب المسلمين. على المسلم اليوم أن يبني علاقاته بهذه القاعدة: علاقتي معك اليوم تنبني على أمرين: على عدم الأذى والحب. عدم الأذى والحب. لنسمع إلى النبي صلى الله عليه وسلم كيف يبني هذه القواعد: يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه لا تؤذوا المسلمين، لا تؤذوا المسلمين. والأذية هنا أذية بمعنييها المعنوي والحسي. كل الأذى نحو المسلمين ولو بكلمة سيئة فيعتبر من تخريب العلاقات، ويعتبر من الآثام،
ويعتبر خروجا عن سنة وهدي النبي صلى الله عليه وسلم. لا تؤذوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف رحله. ثم يقول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أي كتاب في الدنيا حدثنا عن هذه القاعدة؟ لا يوجد كتاب. يعني لو قلبنا في كتب الدنيا إلا الكتب التي جاءت استنباطا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم تحدثنا عن هذا، سواء ما كتبه العرب والمسلمون أو ما كتبه الغربيون. لكن قبل هذا لم تكن هذه القاعدة موجودة في المجتمعات الإنسانية. ويقول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكن خيرا وليصمت أو ليصمت. ويقول جوابا عن حقيقة المسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. هذا حديث عظيم يقسم فيه النبي صلى الله عليه وسلم أننا لن ندخل الجنة إلا إذا تحقق فينا شرط، ولن يتحقق هذا الشرط إذا تحقق الشرط الثاني. فإذا لم يتحقق الشرط الثاني لم يتحقق الشرط الأول، وبالتالي لن ندخل الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولن يتحقق الإيمان حتى تحابوا. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. هذه هي القاعدة الأولى في رسم علاقتنا مع المجتمع، مع كل الناس: عدم الأذى وحب الناس. ننتقل إلى نقطة أخرى، وهي لنعيش بهدي النبي صلى الله عليه وسلم لتطوير ملكاتنا ومهاراتنا. قد يبدو الحديث الأول غريبا مع هذا الموضوع، ولكن سوف نصحح المفاهيم. انظروا إلى العنوان: نطور مهاراتنا ومكتسباتنا، نطور ذواتنا. لكن الحديث الأول يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره. وتغيير المنكر فيه 3 مستويات. قال صلى الله عليه وسلم: فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ما علاقة هذا الحديث بموضوع تطوير المهارات وتطوير الذات وتطوير مكتسباتنا؟ دعونا نقرأ قول الله سبحانه وتعالى. يعني هي ليست آية، هي مقتطفات من آيات كثيرة. كلما ذكر الله سبحانه وتعالى الصلاة إلا وذكر معها ماذا؟ الزكاة. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. في كثير من الآيات تتعدى المئات، كلما ذكر الله سبحانه وتعالى الصلاة ذكر معها الزكاة. لماذا ليس الصيام؟ لماذا ليس الحج؟ أولا، لأن الصلاة لله سبحانه وتعالى، الزكاة ليست لله سبحانه وتعالى. لما تعطى الأموال؟ للفقراء. أما صلاتك لمن تعطيها؟ لله سبحانه وتعالى. هذه القاعدة الأولى. القاعدة الثانية: الصلاة قوة روحية في المجتمع، والزكاة قوة مادية في المجتمع. نحتاج في مجتمعات المسلمة إلى قوتين: قوة روحية وعمادها الأول الصلاة، لأنها صلة مباشرة مع الله سبحانه وتعالى. الزكاة نحتاج إليها لماذا؟ لتطوير اقتصادنا، لأنها مادية مالية، فتؤخذ من الأغنياء وتذهب إلى الفقراء وتبقى هذه الدائرة تدور بهذا الشكل. لكن السر الأخير وهو العجيب في أن الله سبحانه وتعالى يأمرنا جميعا بالصلاة، فلماذا يقرن الزكاة رغم أنه لا يأمر جميع الناس وليسوا كلهم يستطيعون تقديم الزكاة؟ لأنه يقول لنا بطريقة غير مباشرة: اخرجوا من دائرة الفقر إلى دائرة الغنى حتى تدخلوا في زمرة المزكين. فكما أنك تجتهد في إقامة الصلاة، عليك أن تجتهد في الخروج من دائرة الفقر إلى دائرة الغنى، فتصبح مزكيا لا مزكى له أو عليه. فلذلك هذا الحديث للنبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. لكن ليس كلنا نستطيع أن نغير المنكر
بيدنا. فقد نكون كلنا اليوم، ممكن الاحتمال كلنا نكون في آخر القافلة، فنكون يعني من يستطيع أن يغير بقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ولكن الحديث يقول لنا اخرجوا من دائرة ضعف الإيمان. هناك مستويين آخرين، علينا أن نفكر أن نخرج من المستوى الدوني إلى المستوى العلوي. فلماذا تبقى دائما في المستوى الدوني؟ كما أنك دائما تبقى من يعطي لك الزكاة، تنتظر الزكاة. فهذا ممكن لتطوير ذواتنا. ثم ننتقل إلى نفع غيرنا، والإسلام مبني على نفع الغير. فيقول صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. ويقول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث العجيب: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس، وفي رواية كانت تؤذي المسلمين. هو قطع شجرة كانت تؤذي الناس، لم تكن تؤذيه هو، فهو ينفع غيره. فلذلك علينا أننا نتكاسل بأن ننفع غيرنا بكل سلوكياتنا، بفكرنا، بأخلاقنا، بأقوالنا، بأفعالنا. تعال ننظر إلى هدي النبي صلى الله عليه وسلم في استثمار أوقاتنا. ومن أشهر أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث العظيم: اغتنم 5 قبل 5، حياتك قبل موتك، وصحتك قبل سقمك، وبلاغك قبل شغلك، وشبابك قبل هرمك، وغناك قبل فقرك. فماذا تنتظر؟ ماذا تنتظر أن تغتنم الوقت والشباب والصحة والقوة؟ ثم نقرأ قوله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. ماذا يقول علماء الطبيعة؟ كل فراغ في الطبيعة يملأه الهواء. أما علماء القلوب يقولون: كل فراغ في القلب يملأه الهوى ويملأه المعصية. فلا تجعل قلبك فارغا، املأه بالإيمان، املأه بالأخلاق، املأه بالفكر الصادق الصالح. دعونا ننظر إلى هذا الحديث العظيم ونختم به. هناك أحاديث أخرى، لكن أنا أريد أتوقف في هذه النقطة لأنها مهمة جدا، وهي لنعيش بهدي النبي صلى الله عليه وسلم في تنويع نشاطاتنا اليومية في حياتنا.